لملمنا الغراض وباكر نشيل، لملمنا الغراض وباكر نشيل نشيل، وانقطعت بعد كل المراسيل. لملمنا الغراض وباكر نشيل، لملمنا الغراض وباكر نشيل، وانقطعت بعد كل المراجيل. الفاقدك يا ريت مهجوم، بيت الفاقدك يا ريت مهجوم، يا شمعة البيت بجيت الليل، يا شمعة البيت بجيت الليل. ما تلقى الصدق بحلوك هاي الناس، الدنيا تغيرت والوادم تكذب، اذا ما عنده شي يمك سلامة ثقيل، واذا يمك شغلته يوقف معزة. اخذ ابسط مثال. وعدت انا وقلت اجيب هاي السنة دارت سفينة محيرة وكل السفن سارت، وعدت انا وقلت اجيب هاي السنة دارت سفينة. الو. نريد الدنيا تصحى وياك. ولك الو. ولك يا الو. عمت عيني الزمان شلون وياك. ولك الو الو. لك يا ابويا. ولك الو الو. شتريدين يا روح؟ ولك الو الو. أنا ذاك الخسر كل شي، واصل مرحلة من الخوف، أدق بسمار بفراشي، أخاف يعوفنا ويمشي، بعد ما أدري وين أحط عيني، ما ظل. يا انهض، الحياة لن تتوقف، يجب ألا تستسلم إلى اليأس مهما حدث. هيا انهض على قدميك وواجه الحياة. الخوف قيد أضلعي، لم يبق لي شخص معي، وشعرت همسا خافتا في مسمعي، همس. أصفن على العمر خلصت بس هموم، وباوع للزمن شلون جازاني، أتار بهالوقت ما ينفع الطيب يظل طول. الو. نريد الدنيا تصحى وياك. ولك الو. ولك يا الو. عمت عيني الزمان شلون وياك. ولك الو الو. لك يا ابويا. ولك الو الو. شتريدين يا روح؟ ولك الو الو.